السلام عليكم احبابنا، اليوم نحكيو على ولاد البلاد. الحاجة الاولى اللي معروفين بها ولاد البلاد c'est que مضروبين على الشعبي ويديبلاسيو partout على جالو. واش يا توت تدوق معايا شوية شعبي واقف. وين هديه؟ انا قلت لك كاين الشيخ بن حليش يا ولا غير جات في الصواب يا توت. من تما نروحوا للاضرار، كاين الشيخ بالقايد. يا يما. ومن بعد نهبطوا الكاميرون، عندي واحد الختانه تما. ما تقوليش الشيخ مامادو ختن ولادو. راك معروض انت معروض ثاني. يا الشباب يا. ومن بعد شوف كي كنا موليين ربما نعرجوا على النيجر ولا على المالي. خضر يضرب دار على المالي، كاين les grands chanteurs تاع الشعبي. عندهم تما القصيد، تما التكريه هذيك تاع يا مالي ويا مالي راح الغزال وخلاني. نعطيك لمير. راح الزين والهوى والهجرة تسالو، على انستينا. راح الهيج والغرام والغيوان كاطنات بالي. تلقاهم ثاني يهضروا كلش بالمتول. par exemple يحب يشرب كاس ما، ماشي اعطيني كاس ما. اسمح لي بصح درجة الحرارة شديدة شوية. والله غير مدركني كي نحل فريجيدار ليل البهجة عشواقي وفي جبالي كانوا الكيسان مستفين. عطينا كاس ما يا وليدو. يا توت مقصودك عندي ومن جيبي جبد لك كيسانو. يا براكي. والله غير كاينة من هايا. ضرب شوية مياه العذبة يا. شغل هذا تفهموا شوية، بصح كاينين متول اللي impossible تفهمهم غير اذا كنت وليد البلاد. تخيل معايا توت وصرالي البارح، شوف دخلت للدار لقيت les boules مغبرين يعني. لا اله الا الله عند رسول الله. شوف جمعت الخداد كامل، عيطت لها العلجه الكبيرة قلت لها شوفي زلطت العديان من سروف الوردان غلباني. قلت لها بالطريقة. معلوم يا اخي. ديري نعناعتي انايا. وليد سانكوجين ولا بطلنا؟ شوف على هاد الزين هذا نعرضك على زوج مارتينيز يا اخي. والله غير بارك الله انت فيك يا العزيز. خويا. ماك مقواني قاعد معاك والرشيد خرج. et bien sûr وليد البلاد معروف ثاني باسمه اللي لازم يكون ثقيل وخشين. روحي يا بلادي روحي. يا عزيز واش كاين يا اخي؟ ايه يا مريض خويا، شوف طلعت اليوم للصيدليه تاع الحي الفوقاني. يحكي لي يا. باش نجيب الوصفة تاع الدواء، لقيتهم جابوا واحد الخدام جديد هكذا، واحد القوقوع وهكذا، تعرف اسمه؟ ما تخلعنيش يا عزيز، احكي لي يا اخي. وسيم يا عجبه يا. لا اله الا الله عند رسول الله. اكثر ماشي انت هذايا. يا ودي راجل وانا اللي غاثني. الصيدلية داك جعفر. ما تخلعنيش. مربي في بير جباح. لا اله الا الله محمد رسول الله يا خلعتني يا اخي. اكثر ماشي انت. t'imagines زعما دوكا هكذا bébé صغير، واسمو عزيوز. وتلقى ثاني الماكلة تاعهم spéciale وقليل اللي يعرفوا les pizzerias تاعهم. يا اخي من غير الماكلة تاع المنزل، لما يحضر هذاك المحبس تاع الحبق هكذا وال poster تاع عمر الزاهي، صدقني غير ما نقدرش ناكل. à part الماكلة تاع عمي مقراني يا خويا، ولاد الدجاج والقراطيطه ولا غير روعه. لا يدو بنينه يا اخي، يعرف يطيب. وتعرفوا انت يا بصح. عمي مقران ياك نخرجوا من دارك تمشي شوية مع العتبة جاي. كيفاش هذا مقران مول الشي وما يعرفش المرسم هذا، كيفاش تعرفوا انت؟ كيبيع داخل دارو يا توت. إيه بصح كي توصل داخل دارو لازم تدقدق وتزيد تدخل لداخل وفي ال salle de bain ويا ربي يدا يبيع لك. déjà انت بحوايجك هكذا ما يبيعلكش كامل. وعلاش ما يبيعليش؟ يا اخي وجه تشين تشين والماء من العين. توت. هي يقولوا باللي صديق الانسان هو الكلب، mais ولاد البلاد الصديق تاعهم هو المقنين. ما لا عجبتك coupe بنانه تاعي؟ شوية هلك الحفافه قال لك coupe salade de fruits. لا لا فسد له السيشوار برك، ما لا قلت ندير شوية كومينه. لا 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 باس، لا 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 باس، سمح لي بزاف. المقنين تاعك هذا. تاعي هذاك. او يبلبل شوية. او لا باس يا خو، ترى تاني يدير لي قسقس جيو وترى تاني يدير لي تيتا فيو يا. ايه بصح عنده défaut يا اخي، نشوف فيها شغل عنده الويط. لا لا هذاك ماشي défaut، هذاك لما كوبليتو مع الكناريات صرالو هكذا. اختار صرات لي انا كوبليت البطة تاعي مع الفكرون. القصرة تاعهم تلقى واحد 90% كامل على يامات بكري. يا حسرة والله غير يقشعر البدن تاعي لما نتفكر بكري حسن الماس والمراوغه تاعو كي كان في شباب ديناميك بالكوريا. شيخ يا وادي جيت فكرتني في كهرب العاصمة يا في عمر حمادي. يا حسرة كان دربي يشعل النار لما يلعبوا مع الكترونيك تيزي وزو. هذاك واش فكرتني؟ واش؟ يا كي كنا نروحوا انا وياك ريحو في الروجي انت بالسميت انا وانا حاكم لك الميزان ونجيبوا في بلاره شوية بصله كنغمسوا شوية. ما تغفلش لابد تكون حاضره القريعه تاع كروش. ديك النعمة يا. وشنو كاين اللي من ذاك يزيدوا عليها؟ زمان ماشي كيما الجيل تاع دوكا، كانت كي تروح سيريسيتي تما اللي تحلى لي القراية يا اخي. إيه حنا كنا نحبوا القراية هذاك الوقت، تعرف انا معيت العسكر تاع فرنسا دخلوا للدار، شوف كنت بيد بالقدس للعين direct. وانا هكذا بالستيلو تاعي تعرف حتى نكمل الدرس يا خويا. سبحان الله. نحكي لك هذه خطره، شوف يجروا مورانا في الخلا، نهرب ونراجع يا محينك. فكرتني في هذه خطره 4 تاع الصباح صدموني للدار كيف سقالي الدبازي، وانا ما خرجتش من تم حتى كملت الاملاء ديالي. يا حسرة يا حسرة. t'imagines زعما وليد البلاد عنده فيسبوك. راني درت لك j'aime في statut فيسبوك ديالك. إيه ما تفكرنيش، درت هذاك السمايلي تاع perdu وكتبت statut باللي تبحر لي الطابوري الازرق. تعرف كنت نغسل طرفي ما لقيتوش يا عجبه، لابد نعرفوا شو وقع. نعرفوا شو وقع، بصح انت ما عجبتنيش، ما درتليش j'aime في statut تاعي. واش من statut؟ هياك انا كتبت سمايلي، درت smiley perdu وكتبت لي المقنين تاعي راهو ب l'angoisse، راهو بشقيقه وراهو ب la grippe يا اخي. واش من المقنين تاع مزرعة CTV؟ انا ما نلعبش هذيك المزرعة، ما نحبهاش يا اخي. المقنين تاعي تاع الصح يا اخي. ايه تاع الصح. واني déjà حاجة ما عجبتنيش ثاني، علاش ما répondيتليش par message يا ودي؟ اسكت برك، والله غير البارح تخلط الحابل بالنبي. تعرف الجوهر identifiاتني في واحد الصورة، ومن بعد زوينة كي شافتها دقت لها وتخلطت كامل. زوينة اسمح لي كانت معجبه بك. إيه، واش راح دير؟ لو كان نقول لك واش صار انا تكذب. خير ان شاء الله. الباتول تعرفها؟ إيه. حاشاك وحاشاك بوكاتني. يا الله طيب. ضربت لي poque في الليل زعزعت يعني. شوف انا هاد الايامات نكوبي هذه التصارى تاع salut coucou وكاع نحبسهم. انا تاخذ رايي، افتح faux profil يا. عندي faux profil ومن بعد ajoutيني فيه. واش راك مسميه هذا؟ تلقاني فيه اسمه زيوز نعناعوفيتش. اسم على مسمى يا اخي. طبعا. شوف واش داير الصورة برك باش نعقلك. حنا ولاد البلاد معلوم ما نديروش photo de profil. هذه غلبتني فيها، نعنعتي نعنعتك. ما نحلبوش حنا يا اخي. تفضل. ايه قريب ما نسيت حاجة، ولاد البلاد ما يحلبوش كامل، هي شغل حاجة مليحة بصح شنو مين داك بزاف. سمح لي mais انت الدم تاعك O négatif. لا يا اخي انا O positif. بصح رخصة السياقه مكتوب O négatif يا اخي. ايه ماشي تما ما نحبيش نمد لهم رسمي، والله ما حبيت نحلبهم. كي لحقت لتما انا قلقني واحد البقوق تما كان ضارب فيها زولو هكذايا وتزالي، وقت تعرف خوك كي يتقلق. سخون كي تتقلق. تعرف صبيت عليهم جام الغضب تاعي. تماك حاب تقول لي تماك ما حلبتهمش في الدم تاعك. ما نحلبش. اي oui سيدي، الحلقة تاع اليوم j'espère تكون عجبتكم. Bien sûr c'était juste قصروا plaisir، نسلموا على كامل ولاد البلاد. انا ما بقى نقول لكم كالعادة غير الله يفرحنا بلاد نوب يا منعش. اسمع انت الدم تاعك O négatif. الجوهر identifiاتني في واحد السيد. علاش ما يبانش؟ عيب هذاك الشيء اخي وجه تشين تشين ولا مليح. هكذا يا اسمع انت الدم تاعك O négatif يا وحاشاك بوكات ليا. سأل واحد اسمح لي انت الدم تاعك O négatif. اولا انا O positif انا. يا انا نقول لك صار يكذب البتول. عاود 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 الدم تاعك O négatif. اولا انا O positif انا. إيه، والله غير négatif. اولا انا O positif. اولا بس تارة يدير لنا تيتا تسبيل وتارة اسمع الدم تاعك انت O négatif. انا O positif. ما تنساوش t'abonniو في la chaîne YouTube وباش يلحقكم جديد، و surtout باش نقعدوا en contact ما عليكم غير ب j'aime في la page Facebook.